السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سامح السنبلاوين بمحافظة الدقهلية. العطل اللي معانا، العطل الغسالة اللي معانا يونيون اير. الغسالة ديت فوق اوتوماتيك. تمام. الغسالة ديت النوع بتاع يونيون اير 13 كيلو. تمام. ايه العطل اللي فيها؟ الزبون بيقول الغسالة دي ما بتعصرش، لازما ارمي الخرطوم في الحمام عشان انزل الخرطوم بتاع المية بالشكل ده عشان الغسالة تطرد. طب والعمل في مشكلة في الغسالة دي. احنا دلوقتي هنجرب الغسالة معاكم. فيشة الغسالة موجودة اهي، راكبة وراكبة على مفتاح الباور زي ما انتم شايفين. يبقى هنا عشان المفتاح ده الاوتوماتيك معمول ليه؟ حصل قدر القفلة، حصل حاجة، فالمفتاح يقوم ايه ويعمل فصل للكهرباء او يفصل فيوز، فده امان. يبقى مفتاح الكهرباء ده امان للغسالة الاوتوماتيك. معناه ان الفيشة دي الفيشة مرتبطة مع المفتاح. الفيشة من مفتاح الكهرباء، البريزة اللي في الحيط واخده مفتاح الكهرباء. كده بنيجي نشغل بالشكل ده، بنتك على زرار التشغيل بالشكل ده زي ما انتم شايفين بالشكل ده. تمام. هنا بيطلع لنا على الشاشة ووش رينس بن. هنا ووش اللي هو الغسيل، الشاطف رينس، سبين اللي هو التنشيف. طبعا المشكلة معانا احنا هنا في التنشيف، يعني هنفصل كده. فصلنا الوش الغسيل تمام بالشكل ده. فصلنا قصدي ادي لحظة خليكم معايا كده. فصلنا كده الوش اهو، ده زرار الوش. ركزوا معانا كده. تمام. فصلنا الوش وادي الرنس اللي هو الشطف. تمام كده. باقي لنا ايه؟ العصر. هنشغل دلوقتي طبعا، خليها على 4 مفيش مشكلة. تمام. هنقوم متاكين بعد كده ايه اللي هو ستارت اللي هو التشغيل اهو بالشكل ده. بيجي نسمع ان الشداد بيفتح للترمبة. عايزين كده نسمع نشوف الصوت. دلوقتي مفيش اي صوت شغال ان فيه ترمبة طرد. طيب احنا برضه عشان نكون برضه متأكدين نبص كده على الغسالة من جوه. طب الغسالة دلوقتي عصرت اهي. طب ايه اللي خلاها عصرت؟ ما هي مفيش فيها ميه. هنوقف الغسالة بتلف اهي. هنوقف كده زي ما انتم شايفين. وقفت الغسالة، هي كانت داخلة برنامج عصر. تمام. بس هي الغسالة نيجي نلاحظ مفيش فيها نقطة ميه، فالطبيعي البديهي ايه اللي هيحصل؟ الغسالة هيحصل ايه؟ هتعصر. تمام. فهندي للغسالة تخليها تسحب ميه بالشكل ده. لحظة نعمل ايقاف. هنشغل بقى ايه؟ نخلي الغسالة تسحب ميه. تمام. ونقوم متاكين ستارت. كده الغسالة هتبتدي تسحب ميه، بتكمل الدورة اللي هي اللي فاتت وتبتدي عملية سحب الميه. تمام. كده الغسالة اهي. تلاحظوا ان هي دلوقتي داخلة برنامج غسيل. برنامج الغسيل ده في بدايته الغسالة بتعمل ايه؟ بتسحب ميه الاول. بعد ما بتكمل غسيل سحب الميه، بعد تكمل سحب ميه صمام الميه بيقفل ويبتدي الطارة من تحت تشتغل اللي هو موتور غسيل يلف الطارة.
الغسالة اللي هي اللي فوق اوتوماتيك ديت توب لود، دي بتتميز بحاجة حلوة، بتشتغل بمسحوق عادي، يعني مش لازم تجيب لها مسحوق اوتوماتيك، مسحوق العادي يشغلها عادي. لو نيجي نلاحظ دلوقتي كده، احنا رجعنا خرطوم مكانه، خرطوم اهو بالشكل ده وركب اهو بالشكل ده، لازم يكون مرتفع بالشكل ده. تمام. الغسالة ديت حجمها كبير 13 كيلو. طبعا الحاجة اللي احنا بنتعطل فيها جامد وبنقف فيها والغسالة بتبوظ بسبب ايه؟ انت بتزود حمل اكتر من اللازم في الغسالة الاوتوماتيك. بمعنى هي 13 كيلو، تيجي انت تلاقي تعمل نفسك فالح، او اسف تعمل نفسك فالحة ست البيت وتزودي ال 13 كيلو تخليهم مثلا 17 كيلو. تقولي ده الغسالة دي عشان واسعة يقول لك نحط فيها ونكتر ونكبر، بتشيل وبتنضف، بدل ما نعمل مثلا فمين 3 4، لا هم فمين بالكتير، الدور الابيض كله مرة واحدة والالوان مرة واحدة. طبعا ده اكبر غلط حسب الكمية، يعني انت ما تزودش كمية الهدوم على المستوى ده، يقل ماشي، ما تزودش فوق اللزوم عشان الموتور نفسه ما يسخنش ويفصل. كل ما كانت الحاجة شغالة بكفاءتها شغالة مرتاح تعيش معاك، لكن لما تزود عليها وتقل عليها هيحصل لها ايه؟ هتتحرق بسرعة، مش هتطول معاك. وليكن لو هتقعد معاك 10 سنين مش هتقعد معاك 2 3 سنين، ويجي يقوم ضارب معاك قطعة الجرابوكس اللي هي في الأرضية، اللي هي مجموعة التروس اللي بتحول السرعة اللي راكب عليها الطارة، فتيجي تلاقي نفسك الغسالة بتبقى جديدة، حالتها جديد، وتضرب منك بسرعة، ودي بتبقى مشكلة وأخطاء كبيرة ونقع فيها. الحمل التقيل لازم تكون مركب مفتاح اوتوماتيك بالشكل ده، زي ما مفتاح الاوتوماتيك ده. مصدر المية من أهم حاجة، لازم يكون شديد بالشكل ده، ما تجيش تشغل غسالة على مصدر مية ضعيف جدا، هيقوم ضارب الصمام السولنايت. فين الصمام السولنايت؟ الصمام السولنايت اللي هو راكب في مدخل المية بالشكل ده، اللي هو الخرطوم اللي جاي من المحبس دوت، ادي بالشكل ده، ده الصمام. مجرد المية بتكون ضعيفة بتلاقي ان الصمام نفسه مرة في مرة بيسخن يقوم ضارب. فخلي بالك من موضوع الحاجات دي. اتزان الغسالة طبعا من اهم حاجة، لازم الغسالة تكون في مكان عدل، ما تكونش في ارضية مش مستوية عشان الاهتزاز. طبعا لما تكون في ارضية غير مستوية بتيجي تلاقيها بتترجرج، بتلاقي الغسالة بترقص، تلاقي مفيش اتزان، تقوم ضربها لك مساعدين يقوم ضارب، يخلي الغسالة ممكن حالة تتكسر، ممكن حالة تقع، ممكن حاجة تقوم مكسورة جواها، فدي كلها حاجات تبوظ الغسالة. كل ده والغسالة معانا لسه هي بتسحب. الغسالة تكمل غسيل زي ما قلنا، وصمام المية هيدي إشارة إن كده خلاص، ويقوم مدي أمر للموتور إنه يشتغل. البرامج اللي انتوا شايفينها دي ده مستوى المية، كمية المية، يعني بيجي نلاحظ هنا لو جينا نطفي، جينا طفينا اهو، هشغل، شوف هنا في مستوى المية اللي هو ايه؟ ووتر ليفل ده بتاع مستوى المية. شفت هنا لو يجي نبص هنا مكتوب ايه؟ لو. لو نيجي نركز هنا مكتوب ايه؟ لو. ده كده معناه مستوى المية قليل. شوف كده لما نتك هناك ادانا ميد. لو يعني ايه؟ منخفض. ميد يعني متوسط، ميديم يعني. نتك كده دي برضو ميد في المستوى العالي، كده هاي في المستوى العالي، وادي كده ايه؟ اعلى حاجة. بمعنى ما تجيش انت تحط هدوم كتير على مستوى اللو، خلي في تناسق بين مستوى المية والهدوم، ان المية تكون ايه؟ المية تكون اعلى من الهدوم. شوف كده ادي مستويات اهي كلها، دي كلها مستويات.
قال لك لسه اقل، لو منخفض. اشوف ادي مد. ما تجيش انت حضرتك تقوم عامل مستوى اعلى من اللازم كده. اشوف حضرتك مكتوب ايه. خلينا ده لسه الاقل حاجه، اقل حاجه مستوى الميه. هتيجي نشغل هنا كده تقوم شغال على طول. شوف اشتغلت على طول اهي. طبعا احنا كنا مدين مستوى اعلى شويه ميه، فكانت بتسحب ميه كتير. الغساله طبعا بتسحب، تشتغل يمين وشمال، شغاله اهي طبيعي زي ما انتم شايفين. هنوقف الغساله كده. الغساله دي فيها ميزه حلوه قوي. ايه بقى الميزه الحلوه اللي فيها؟ صلوا على محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ان احنا لما نيجي نشغل كده وليكن هدومك شطفتها بره، هدوم اتغسلت وشطفت بره، ماشي، عايز الغساله تعصر بس، عايز الغساله تعصر بس. شوف العظم. احنا كده طفينا ايه؟ طفينا الغسيل والشطف كده عصر. ممكن الغساله ان هي تعصر لوحدها من غير ما تكمل البرامج كلها. هنكمل كده. المفروض دلوقتي الغساله تخش ايه؟ بتخش دوره عصر بالشكل ده. لو نسمع التكه اللي سمعناها دي تكه شداد، اللي هو شداد الميه اللي بيفتح ويخلي الغساله تخش في دوره عصر. التكه دي احنا سمعنا الشداد اشتغل لكن الغساله ما عصرتش. هنقفل الباب لان الباب بيكون له امان برضو في العصر. برضو نفس الكلام. احنا دلوقتي هنفك الغساله، نطلع الغساله قدام وهنعمل ايه ونشوف المشكله فين. قبل كل شيء، قبل ما نشتغل ونفك ونعمل، في حاجه بنعملها. اهم حاجه في ده كله فاصل التيار الكهربي او نشيل الفيشه خالص. احنا كده شيلنا الفيشه تمام. اتاكدنا ان الغساله مفيش كهرباء. قبل اي شغل او تصليحات لازم تفصل كهرباء. افصل كهربتك، خليك في امان عشان ما تضرش نفسك وتضر اللي حواليك. ادي زي ما قلنا، ادي خرطوم اهو اللي احنا قلنا عليه، فكناه. فك كده خرطوم، فك الخرطوم ده. طبعا الميه ما بتنزلش لما نعمل ايه؟ لما نرمي الخرطوم تحت. لحظه لحظه كده. هننزل بقى الميه في الحمام تمام. نخلي الميه تنزل تتصفى نهائي. وبعد ما تصفى هنفك بقى الظهريه دلوقتي، ظهريه الغساله. الغساله دي بتكون محصوره في كام حاجه، منها ممكن تكون الترومبه بايظه، ممكن يكون الشداد نفسه ما بيشدش. كل ده هنتاكد منه بالشكل ده تمام. ادي الغساله من جوه اهي بالشكل ده. ادي الغساله اهي، ادي الغساله اهيت تمام. والسلوك بتاعت سلوك الترومبه راكبه السلكين بالشكل ده كده. وادي الشداد اللي انا بقول عليه، الشداد اهو اللي انا بقول عليه بيشد في التشغيل. هنجرب دلوقتي ونشغل. نرفع كده الخرطوم فوق. لحظه هنوصل كهرباء، هنوصل كهرباء. وحطينا كده فيشه الكهرباء تمام. تكينا كده ولغينا الشطف بالشكل ده اهو. ونقوم ستارت. خلي الخرطوم بالشكل دوت، خليه مرفوع كده شويه. شوف الشداد، ادي الشداد اهو. ادي الشداد اشتغل وشد. لكن الترومبه نفسها مفيش فيها نهائي طرد. كده الغساله اهي بالشكل ده. وادي الشداد اللي احنا قلنا عليه ده الشداد. نفصل كده الغساله، افصل كده. شوف الشداد هيحصل له ايه. شوف معناه ان الشداد سليم بيشد او يفصل طبيعي. لكن هنا مشكله عندنا، الترومبه ما اشتغلتش نهائي وطردت. هنبص عليها دلوقتي ونشوف. هنفك دلوقتي. قفلنا المحبس اللي هو العمومي بتاع مصدر ميه عشان نفك الخرطوم
ادي خرطوم اهو. تمام، ادي خرطوم اتفك. هنقلب الغسالة شوية لقدام. انا حطينا زي مفرش اهو قدام، دفاية ولا حاجة، ننزل واحدة واحدة. تمام، ادي الغسالة اهي، نزل. تمام، الغسالة وتلاحظوا ان هي فيها ميول، مش لازقة على الارض عشان البوردة ما يجيش عليها مية. تمام، ادي بالشكل ده. ادي الترومبة اهي، لو تلاحظوا معايا مربوطة. ادي مسمار تحت اهو. هنقوم فكين المسمار زي ما احنا قلنا. المسمار ده في واحد اتفك اهو، تاني هنفك ده. مسمار مصدي شويه، لحظه واحنا بنفك. نمسك الترومبه. تمام، فك، تطلع معانا الترومبه بره بالشكل ده. تمام، الترومبه كده طلعت. هنيجي نعمل حاجه حلوه قوي. هنفك ادي الترومبه اهي راكبه على ايه؟ كام مسمار؟ 3 مسامير بالشكل ده. ادي الترومبه اهي راكبه على 3 مسامير. هنفك دلوقتي كده السلكتين دول كده، سلوك الكهرباء. عندك فردين سلوك، ادي لون ابيض ولون ازرق، مش هيحصل اي اختلاف نهائي في توصيل شمال او يمين. هما سلكين يمين للركب ده مكان ده عادي. تمام، بعد كده ادي ال3 مسامير، لاحظوا كده اهم. الترومبه راكبه على ايه؟ 3 مسامير. القطعه دي اللي هو الوش اللي فيه المسمارين اللي هما بيركبوا في ارضيه الغساله. هنفك كده واحده واحده بسم الله عشان نقدر نطلع الوش ده من الترومبه. تمام، ساعات بتيجي تلاقي ان المسامير دي ما هياش جي ام زي دي كده، تلاقي راس نجمه، فلازم يكون معاك الانكيه تفك بيه، الانكيه مشرشر تفك بيه. ادي المسمار التاني اهو طلع. تمام، التالت كده هنفكه. التالت كده هيتفك. اخر مسمار بنفكه. ممكن نفك الترومبه، ممكن تكون هي سليمه يكون حاجه جواها هو اللي حايش. لحظه، ادي كده ال3 مسامير اهو متفكم. فكينا الوش الصاج اللي بيكون راكب بالشكل ده. تمام، ادي بالشكل ده. طبعا الغساله قلبنا حاطين حاجه قدام منها بالشكل ده زي ما انتم شايفين، مش مايله على الارض خالص. هنفك كده الاتنين من بعض بسم الله. لحظه، في مسامير تانية في 5، مش مكانوش 3، في 5 مسامير. الغساله راكبه. لحظه كده، بصوا احنا كده فكينا ال3 مسامير اهم اللي راكبين على الصاجه، في كمان 2 يمين وشمال. تمام، ادي كده. يبقى الغساله دي كانت راكبه على ايه؟ لحظه، الغساله دلوقتي لما احنا فكينا بالشكل ده كده، الغساله طلع فيها ايه؟ طلع فيها، شفت المشكله كانت فيها ايه؟ كان فيها الفتل والحته الحديد دي هي اللي موقفه الريشه دي. الريشه ديت شفت مكان حتى الصدى بتاع الحديد ده اللي كان موقف الريشه. هنجمعها تاني على طول دلوقتي وان شاء الله باذن الله هشتغل معاه. هركب الاتنين على الاطراف. عشان كده يا جماعه دايما بتكلم لازم الهداء بتحط في الغساله. بتلاقي دبابيس، بتلاقي مسامير، بتلاقي زي ما احنا قلنا الجزء اللي احنا قلناه ده اللي حته الحديد تقريبا ده دبوس اهو. لو نلاحظ ده دبوس او بنسة شعر، دي بنسة شعر واتقطمت اهي. احنا كده بنربط اهو المسامير. ادي كام مسمارين ركبهم وادي السلوك وركب الحديده اهي. تمام،
ما تحكمش دايما وتقول ان هو عيب الترومبه على طول ان هي بايظه هتتغير. فك الترومبه الاول، شوف ايه المشكله اللي فيه. ادي بالشكل ده، ادي بالشكل ده. خلاص احنا كده خلاص كده على وشك كده نخلص، ما عادش حاجه. تمام. خد ركب الوبله المسامير التانيه. معناه الوش ده راكب، الترومبه دي راكبه على كام مسمار؟ على 5 مسامير، في منها بيكون على 3، ده على 5. 3 راكبين على الصاجه بتاعت القاعده، و2 اللي هم في الجنبين بتوع الترومبه. ادي بالشكل ده. لازم يا جماعه الهدوم تتنفض قبل ما تتحط في الغساله. كلام موجه لست البيت. تمام. لازم الهدوم تكون متنفضه قبل ما تتحط، لان دي مشاكل كتير كبيره بتخلي الترومبه تبوظ. الفراره بتاعت الترومبه لقيتها عزمها حلو ما كسرتش، فالحمد لله ان هي لسه سليمه. بنجمد كده على المسامير كلها عشان اقفل الارضيه. تمام. لحظه، قفل لسه، قفل لسه، قفل دي، قفل دي لسه ما قفلتش. قفل بقيت، قفل ده. تمام. بعد كده اهو اخر مسمار. عرفت ان دبوس الشعر هو اللي كان مشكله فيه. تمام. هو كانت الغساله دي كانت مربوطه قبل كده بمسمار واحد، مش هيحصل اي حاجه خالص. لما نركب نوقف كده الغساله، نعدل بقى الغساله خالص، هنوقفها. يلا. الغساله كان تحتها طبعا قماشه ومن قدام عشان ما تكونش مايله قوي لقدام. هركب بقى خرطوم الميه، هركب خرطوم الميه الاول. طبعا هنا لاحظوا هنا في اللي هو الازرق ده بتاع دخول الميه البارده اللي هو الكول، وده دخول الميه السخنه اللي هو اللون الاحمر. طبعا الغساله ديت مفيش هنا في اللي هي في الحيط اللي هو ايه، اللي هو البارد بس فقط لا غير. طبعا التانيات دي بتأثر في دخول الميه، التانية دي كده. هنرجع الغسالة ورا. وهنفتح. لحظة. فتحنا كده ايه، فتحنا كده محبس دخول المية كده. الخرطوم ده ركب، ويرفع لنا الخرطوم ده، خرطوم صرف المية كمان يركب بقى في مكانه. تمام. لازم يكون مستوى الخرطوم يكون عالي يا جماعه، ما ينفعش يكون في الارض. احنا رميناه في الارض ليه؟ لان الغساله اصلا كان فيها مشكله ان هي ما كانتش بتعصر والترمبه مش شغاله. هنشغل بقى، نحط فيشه الكهرباء، نحط فيشه الكهرباء بتاعت الغساله. نمسح الفيشه لو جه عليها ميه او حاجه بالشكل ده. بسم الله. حطينا الفيشه، شغلنا. تمام. ادي الغسيل نخليه اقل حاجه، وادي العصر، وادي تمام. ونقوم شغالين على اقل مستوى ميه. الغساله بتسحب اهي.
وهنتاكد ان شاء الله بمشيئه الله الغساله كده تكون خلصت باذن واحد احد ان شاء الله. هنقلل موضوع مستوى الميه، هنطفي كده تمام ونشغل ونعمل مستوى ايه، مستوى هنشغل كده عشان نقلل مستوى الميه. ادي بالشكل ده اهو، اقل مستوى ميه ونقوم مشغلين ستارت تمام. ادي اقل حاجه في مستوى الميه ونقوم عاملين ستارت. ادي بالشكل ده. الغساله هتسحب طبعا كميه ميه قليله اقل حاجه. نطمئن احنا لسه لغايه دلوقتي ما ركبناش الظهريه، بس عشان نتاكد لا يكون في مشكله تانية ان الكارته ما تخرجش كهرباء. اول ما الغساله زي ما قلنا هتاخد مستوى الميه بتاعها هتلاقي هتوقف الميه، دخول الميه السموم هيقف وبعدين الغساله هتلف. احنا اتكلمنا في خبايا كتير في الغساله، ازاي تحافظ عليها، ازاي تعيش معاك، ازاي تشغلها كبرنامج لو هتعصر بس. لو عايزه تشرب هتطفي اللمبتين بتوع الغسيل والعصر وتشرب بس. لو عايزه تعصر بس لوحده بتطفي اللمبتين اللي هم دول عن طريق تتك على الزرار لغايه ما اللمبه تطفي بتاعت الغسيل واللمبه تطفي بتاعت الشطف، وتفضل لمبه العصر هي المنوره لوحدها، وبالتالي هتلاقي الغساله تعصر ان شاء الله لو حاجه شطفها بره. ادي الغساله وليكن احنا هنوقف دلوقتي كده عشان ما تاخدش وقت كبير معانا. هنعمل ايقاف تمام، ايقاف عشان الوقت. هنفصل الغساله خالص، هنشغل، هنطفي طبعا الزرار بتاع ادي الزرار اهو، طفينا الغسيل، وادي العصر هنطفيه كمان. ده ايه؟ ده العصر؟ لا احنا عايزين العصر. ده الشطف، هنطفي الشطف يبقى هو مفيش العصر بس. هنقفل باب الغسالة. سامعين صوت الترومبة؟ ادي الغسالة اهي بتطرد المية اهي. ادي الغسالة زي ما انتم شايفين بتطرد المية اهي ما شاء الله، والترومبة شغالة. والغسالة اشتغلت والترومبة اشتغلت ولها صوت شغال باين. وكان العيب معانا كان فين؟ في بنسة الشعر، هي اللي عامله لنا مشكلة. تمام؟ وبعد كده هتلاقي الغسالة ان شاء الله طالما الترومبة اشتغلت وصرفت المية، لان هي كانت لما بننزل خرطوم على الارض كانت بتعصر، هتكمل البرنامج بتاعها وهتلاقي الحلة لفت وعصرت باذن الله زي ما انتم شايفين. ادي ما شاء الله. ده الصوت، ده الصوت بتاع الترومبة. خلصت كده الغسالة وخلصت ما شاء الله، وطردت المية وصوت الترومبة اشتغل كده الحمد لله. نقول تمام. هنستنى بس الحلة تلف، اول ما تلف هنقوم موقفين الفيديو خلاص كده. يا جماعه حافظوا على الغساله، الغسالات ديت اقل حاجه الميه لو ضعيفه اللوحه دي بتضرب. غسالات التاتش من افظع ما يكون، كهرباء لو زادت لو قلت لو عطل دخل لو مسمار لو دبوس، نفض الهدوم قبل تحط في الغساله. حافظ على الغساله تمام، لان الغساله دي تعتبر روح البيت. غساله بتطرد اهي. ده الصوت بتاع الترومبة اللي احنا كنا شاكين فيها ان هي تكون فيها حاجه او محروقه، بس الحمد لله هنا فيها دبوس الحمد لله. وابتدت دلوقتي الغساله في العصر ما شاء الله بتاخد سرعه اوليه وبتزيد واحده واحده زي ما انتم شايفين. لو عجبكم الفيديو يا جماعه اشتركوا لنا في القناه وفعلوا لنا الجرس. وانا والله انا بحاول اوصل لكم المعلومه بالتفصيل بالظبط، مش عايز اقطع لكم حاجه في الفيديو. وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.